بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي لا تعذبني بعقوبتك، یعنی خدا با عقوبتت ادبم نکن، با مجازاتت ادبم نکن خدا. یعنی یه رفیق تذکری بهم بده، راه و جا و نشونم بده، یعنی توفیق توبه استغفار بهم عنایت کن. ولا تمکر بی فی حیلتک، من أين لي الخير یا رب، ولا یوجد الا من عندك، ومن أين لي النجاة ولا تستطاع إلا بك. للذي أحسن استغنى عن عونك ورحمتك، وللذي أساء واجترب عليك ولم يرضك خرجا عن قدرتك. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب، بك غرفتك وأنت دللتني عليك ودعوتني إليك، ولولا أنت لم أدر ما أنت. الحمد لله الذي أدعوه فيجيبني، وإن كنت بطيئا حين يدعوني. والحمد لله الذي أسأل فيؤتي، وإن كنت بخيلا حين يستغرضني. والحمد لله الذي أنادي كلما شئت لحاجتي وأخلو به حيث شئت لسري بغير شفيع فيقضي لي حاجتي. الحمد لله الذي لا أدعو غيره ولا دعوت غيره، لم يستجب لي دعائي. والحمد لله الذي لا أرجو غيره، لو رجعت غيره لا خلف رجائي. والحمد لله الذي وكلني إليه فأكرمني، ولم يكلني إلى الناس فيهينوني. شکر خدایی رو که بهش توکل میکنم، اکرامم میکنه، دست نوازش به سرم میکشه.
و به مردم تکیه نمی کند، به غیر او امیدوار نمیشم که اگر تکیه کنم خارم میکنه. والحمد لله الذي تحبب إلي وهو غني غني. والحمد لله الذي يخلقني حتى كأني لا ذنب لي. شکر خدایی رو که تحملم میکنه، با من با علم و بردباریش معامله میکنه. انگار من گناهی انجام ندادم، جادار فریاد بزنم بگم فربی احمد و شیء منی و حق بمدی. فربی احمد و شیء منی و حق بمدی. مولای من بهترین، خدای من عزیزترین پیش من و سزاوار من او رو شکر کنم. بگم خدا زبان شکر کردن بهمون بده، توفیق شکر نعمتات رو بهمون عطا کن. اللهم انی اجد سبل المطالب الیک مشرقا و مناهل الرجاء الیک مطرقا والاستعانة بفضلك لمن أملك مباخا وأبواب الدعاء إليك للصارخين مفتوحا وأعلم أنك للراجي بموضع إجابة وللملوفين بمرصد إغاثة وأنا في اللهف إلى جودك والرضا بقضائك عوضا من منع البخل ومندوعة عما في عيد المستأثر وأن الرائل إليك قريب المسافر وأنك لا تحتجب عن خلقك إلا أن تحجبهم الآمال دونك. وقد قصدت إليك بطلبتي وتوجهت إليك بحاجتي وجعلت بك استغاثتي وبدعائك توسلي ومن غير استحقاق لاستماعك مني ولا استجاب لعفوك عني بعد لثقتي بكرمك وسكوني إلى صدق وعدك ولجيل الإيمان بتوحيدك ويقيني بمعرفتك مني أن لا رب لي غيرك ولا إله
وحدك لا شريك لك اللهم أنت القائل وقولك حق وبعدك سر واسأل الله من فضله إن الله كان بكم رحيما. خدایا خودت فرمودی و فرموده تو حقه، وعده تو راست خدا، از فضل خدا طلب کنید هر چه میخوای بخواد. خدا نسبت به شما مهربانه. واسأل الله من فضله ان الله کان بكم رحیما. خدا ما با کوله باری از خواسته ها و حاجات اینجا اومدیم، امیدوارانه نشستیم تو رو میخونیم خدا. و لیس من صفاتک یا سیدی ان تأمر بالصواب و تمنع العطیات و انت المنان بالعطیات علی عدل مملکتک و العائد علیهم بتأنن رأفتک. الهی ربيتني في نعمك وإحسانك صغيرا ونبهت باسمي كبيرا. فيا من رباني في الدنيا بإحسانه وتفضله ونعمه وأشار لي في الآخرة إلى عفوه وكرمه. بازم فریاد بزنیم الهی العف، الهی العف، الهی العف، الهی العف. معرفتی یا مولاي دلیلی عليك وحبي لك شفيع لك وأنا واثق من دليلي بدلالتك وساكن من شفيعي إلى شفاعتك. أدعوك يا سيدي بلسان قد أخرسه ذنبه رب أناجيك بقلب قد أوبقه جرمه. أدعوك يا رب راهبا راغبا راجيا خائفا إذا رأيت مولاي ذنوبي فزعت وإذا رأيت كرمك سمعت. فإن فوت فخير راهب وإن عذبت فغير ظالم. اگه عذابم کنی بهم ظلم نکردی خدا، من با اعمالی که انجام دادم در مقابل اون همه نعمتها و خوبیای تو مستعد عذابم. اما اومدم منو ببخشی
افم کنی مولا جانم بازم صدا بزنی الهی الف الهی الف الهی الف الهی الف حجتی یا الله فی جرأتی علی مسألتك ما اتیانی ما تکره ما اتیانی ما تکره وجودك و کرمك و عدلتی فی شدتی مع قلت عیایی رأفتك و رحمتك وقد رجوت أن لا تخيب بين ذين وذين منيتي فحقق رجائي واسمع دعائي دام بشنو يا خير من دعا أفضل من رجا عملی آقای من آرزوام بزرگه عظم یا سیدی عملی و ساعت عملی فاعتنی من عفوك به مقدار عملی ولا تأخذني بأسوأ عملي فإن كرمك يجل عن مجازات المذنبين وحلمك يكبر عن مكافات المقصرين وأنا يا سيدي عائد بفضلك هارب منك إليك متمجز ما وعدت من السفق أمن أحسن بك ظنه وما أنا يا رب وما خطري حبني بفضلك وتصدق علي بعفوك مولاي من بفضل رحمتك منو ببخش و با عفوت امشب بهم صدقه بده مولا جانم بازم یک صدا همه با هم الهی هبني بفضلك وتصدق علي بعفوك أي رب جللني بسترك واعف عن توبيخي بكرم وجهك فلو اطلع اليوم على ذنبي غيرك ما فعلته ولو خفت تعجيل العقوبة لاجتنبته لا لأنك أهون الناظرين وأخف المتلئين بل لأنك يا رب خير الساترين بل لأنك يا رب خير
خير الساترين وحكم الحاكمين وأكرم الأكرمين ستار العيوب غفار الذنوب علام الغيوب تستر الذنب بكرمك وتؤخر العقوبة بعلمك فلك الحمد على حلمك بعد علمك وعلى عفوك بعد قدرتك ويحملني ويجرئني على معصيتك علمك غني ويدعوني إلى قلة الحياء سترك علي ويسرعني إلى التبثب على محارمك معرفتي بسعة رحمتك وعظيم عفوك يا خليم يا كريم يا حي يا قيوم يا غافر الذنب يا قابل التوب يا قديم المن يا قديم الإحسان أين سترك الجميل أين عفوك الجليل أين فرجك القريب أين غياثك السريع أين رحمتك الواسعة أين عطاياك الفاضلة أين مواهبك الهنيئة أين صنائعك السنية أين فضلك العظيم أين منك الجسيم أين إنسانك القديم أين كرمك يا كريم به فاستنقذني وبرحمتك فخلصني کرامتت کجاست ای کریم ترین بخشندگان مولای من با همون کرامتت ما رو دریاب دستمونو بگیر از گناه از غیر خودت از عذاب آزادمون کن خدا و برحمتک فخلصنی یا محسن یا مجمل یا منعم یا مفضل لست اتكل في النجاة من عقابك على أعمالنا بل بفضلك علينا لأنك أهل التقوى وأهل المغفرة تبدأ بالإحسان أمور وتعفو عن الذنب كرم فما ندري ما نشكر
أجميلا موتا شور أم قبيها موت استور أم عظيما ما أبليت بأولادك أم كثيرا ما منه نجيت وآفت يا حبيبا من تحبب إليك ويا قرة عين من لاذ بك وانقطع إليك أنت المحسن ونحن المسيئون فتجاوز يا ربي عن قبيح ما عندنا بجميل ما عندك وأي جهل يا رب لا يسعه وجودك أو أي زمان أطول من أناتك وما قدر أعمالنا في جنب نعمك وكيف نستكثر أعمالا نقابل بها كرمك بل كيف يضيق على المذنبين ما وسعهم من رحمتك يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة فبعزتك يا سيدي لو نرتني ما برئت من بابك ولا كففت عن تملقك دست از تملق و چاپلوسی بر نمی دارم که هر جایی تملق بده غیر از در خونه خدا ولا کففت عن تملقک لمن تها الی من المعرفت بجودک و کرمک و انت الفاعل لما تشاء تعذب من تشاء بما تشاء كيف تشاء و ترحم من تشاء بما تشاء كيف تشاء لا تسأل عن فعلك ولا تنازع في ملكك ولا تشارك في أمرك ولا تضاد في حكمك ولا يعترض عليك أحد في تدبيرك لك الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين يا رب هذا مقام من لاذ بك واستجار بكرمك وألف إنسان كبر ونعم بك وأنت الجواد الذي لا يضيق أفواك إلهي ألم إلهي ألم إلهي ألم ولا ينقص فضلك ولا تقل رحمتك وقد توثقنا منك بالسفح القديم
والفضل العظيم وفضل العظيم والرحمة الواسعة أفتراك يا رب تخلف ظنوننا أو تخيب آمالنا كلا يا كريم كلا يا كريم نه هرگز چنین احتمالی محاله فلیس هذا ظننا بك بلا هذا فيك تمعنا يا رب إن لنا فيك أملا طويلا كثيرا إن لنا فيك رجاء عظيما أسيناك ونحن نرجو أن تصدر علينا ودعوناك ونحن نرجو أن تستجيب لنا چرا خوندیم و میخونیم امیدمون امینه بشنوی جواب بدی مولا جان خودت فرمودی و دونی استجب لکم منو بخونید اجابت میکنم فحقق رجاءنا فحقق رجاءنا مولانا فقد علمنا ما نستوجب بأعمالنا ولكن علمك فينا وعلمنا بأنك لا تصرف ناغك وإن كنا غير مستوجبين لرحمتك فأنت أهل أن تجود علينا وعلى المذنبين بفضل سعتك فمن علينا بما أنت أهله وجد علينا فإنا محتاجون إلى نيلك يا غفار بنورك اهتدينا وبفضلك استغنينا وبنعمتك أصبحنا وأمسينا وبنعمتك أصبحنا وأمسينا یعنی شب و روزمون در بستر نعمتهای تو میگذره و گذراندیم خدا ذنوبنا بین یدک کول بار گناهان ما پیش روی تو پرونده سیاهم در مقابل تو خدا نستغفرک اللهم منها ونتوب الیک تتعبب الینا بالنعم ونعرضک بالذنوب خیرک الینا نازل و شرنا الیک صاغر ولم یزل ولا یزال ملک کریم یأتیک عنا بعمل قبیح فلا یمنعک ذلک من ان توتنا بنغمک و تتفضل علینا بآلائک فسبحانک ما
بعدمک چقدر عظیمی خدا بزرگ و مهربانی و اکرمک چقدر کریمی مولا جانم با همه بدیام بازم دعوتم کردیم اجازم دادی بیام توی مهدیه بنشینم با حرف بزنم مناجات کنم وگرنه من کجا مهدی کجا باب ای مجلسا کجا مولای من مبدن و معیدا تقدست اسماؤک و جل ثناؤک و کرم ثناؤک و فعالک انت الهی اوسع فضلا و اعظم علما من ان تبایسنی بفعلی و خطیئتی حالا فریاد بزنیم فلا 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 سيدي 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 اللهم اشغلنا بذكرك وعظنا من سخطك واجرنا من عذابك وارزقنا من مغانمك وانعم علينا من فضلك وارزقنا حج بيتك وزيارة قبر نبيك صلواتك ورحمتك ومغفرتك ورضوانك عليهم وعلى أهل بيتك إنك قريب مجيب وارزقنا عملا بطاعتك وتوفنا على ملتك وسنة نبيك صلى الله عليه وآله اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا خدایا دیگه از گناهم بگذر خدایا از گناه پدر و مادرامون بگذر همشون غرق دریای رحمتت کن خدایا با اونا با مهر و ملاطفت رفتار کن همان گونه که اونا در دامن لطف و محبت و مهربانیشون منو پرورش دادن ورحمهما کما ربیانی صغیرا اجزه ما بالاحسان احسانا و بالسیئات غفرانا اللهم اغفر للمؤمنین والمؤمنات الاحیاء منهم والاموات
تابع بيننا وبينهم بالخيرات. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا ذكرنا وانثانا صغيرنا وكبيرنا حرنا ومملوكنا كذب العادلون بالله وذلوا ذلالا بعيدا وخسروا خسرانا مبينا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. واختم لي بخير واكفني ما أهمني من أمر دنياي وآخرتي ولا تسلط علي من لا يرحمني واجعل علي منك باقية باقية ولا تسلبني صالح ما أنعمت به علي وارزقني من فضلك رزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم احرسني بحراستك وحفظني بحفظك وكلاني بكلاءتك وارزقني عج بيتك الحرام في عامنا هذا وفي كل عام وزيارة قبر نبيك والأئمة عليهم السلام. ولا تخلني يا رب من تلك المشاهد الشريفة والمواقف الكريمة. اللهم تب علي حتى لا أعصيك والهمني الخير والعمل به وخشيتك بالليل والنهار ما أبقيتني يا رب العالمين. اللهم إني كلما قلت قد تهيأت وتأبعت وقمت للصلاة بين يديك وناجيتك ألقيت علي ناسا إذا أنا سليت وسلبتني مناجاتك إذا ناجيت. مولاي من چه سریه چی شده هرگاه میخوام آماده بشم 2 رکعت نماز بخونم خودم آماده میکنم برا راز و نیاز با تو. خستگی و کسالت بهم رو میاره هرگاه دست به داور میدارم حال مناجات از دلم میره خدا چی به سرم اومده مالی
كلما قلت قد سلمت سريرتي وقرب من مجالس التوابين مجلسي أرزت لي بلية أضالت قدمي أرزت لي بلية أزالت قدمي فالت بيني وبين خدمتك مولاي من هر وقت خودم و سالم یابم. یعنی گمان میکنم از بدیا دور شدم، به مقام تو به کارا نزدیک شدم، به خوبا نزدیک شدم. یه وقت حادثه ای پیش میاد، قدم ها میلرزه میان من و تو، بین من و عبادت و خدمت تو فاصله میاندازه خدا. سیدی لعلک عن بابک ترتنی و عن خدمتک نهیتنی او لعلک رأيتني مستخفا بعدك فأقصيتني نکنه من رو گردان از خودت یافتیم، از چشم محبتت منو انداختی مولا جان. أو لعلك رأيتني معرضا عنك فقليتني، أو لعلك وجدتني في مقام الكاذبين فرفضتني، أو لعلك رأيتني غير شاكر لنعمائك فهرمتني، أو لعلك فقدتني من مجالس العلماء فخذلتني، أو لعلك رأيتني في الغافلين فمن رحمتك آيستني، أو لعلك رأيتني آلف مجالس البتالين فبيني وبينهم خليتني، أو لعلك لم تحب أن تسمع دعائي فباعدتني، أو لعلك بجرمي وجريرتي كافيتني، أو لعلك بقلة حيائي منك جازيتني، فإن عفوت يا ربي فطالما غفوت عن المذنبين قبلي، قبل از من خیلی ها رو بخشیدی خدا، مثل منی رو هم ببخش، عفوم کن مولای من، همه با هم فریاد بزنیم الهی العفو الهی العفو.
ألا لأن كرمك أي ربي يجل عن مكافات المقصرين وأنا عائد بفضلك هارب منك إليك متنجز ما وعدت من السفح أمن أحسن بك ظنك إلهي أنت أوسع فضلا وأعظم حلما من أن تقايسني بعملي أو أن تستزلني بخطيئتي وما أنا يا سيدي وما خطري هبني بفضلك سيدي وتصدق علي بعفوك وعفت بما صدق بده مولا جانم بازم یک صدا فریاد بزنیم الهی الاف الهی الاف الهی الاف وتصدق علي بعفوك وجللني بسترك واعف عن توبيخي بكرم وجهك سيدي أنا الصغير الذي ربيته وأنا الجاهل الذي علمته وأنا الضال الذي هديته وأنا البديع الذي رفعته وأنا الخائف الذي آمنت وأنا الجائع الذي أشبعت وأنا العطشان الذي أرويت والعار الذي كسوت والفقير الذي أغنيت والضيف الذي قويت والذليل الذي أعززت والسقيم الذي شفيت والسائل الذي أعطيت والمذنب الذي سترت والخاطئ الذي أقرت وأنا القليل الذي شثرت والمستضعف الذي نصرت وأنا الطريد الذي أوبيت أنا يا رب الذي لم أسترجك في الخلاب ولم أراقبك في المنام أنا صاحب الدواء العظمى أنا الذي على سيد اجترى أنا الذي عصيت جبار السماء أنا الذي أعطيت على معاصي الجليل الرشام أنا الذي حين بشرت بها خرجت إليها أصحاب
أنا الذي أملتني فمرعوت وسترت علي فما استيت وعملت بالمعاصي فتعديت وأسقطتني من عينك فما بالت فبعلمك مهلتني وبسترك سترتني حتى كأنك أغفلتني ومن عقوبات المعاصي جنبتني حتى كأنك استحييتني إلهي لم أعصك حين عصيتك وأنا بربوبيتك جاهد ولا بأمرك مستخيب ولا لعقوبتك متعرض ولا لبعيدك متهاون به وعدام و تهدیدهای تو بی‌اعتنا نبودم مولای من، نه هرگز چنین نبوده. لابد مدامیاد پس چی شد؟ مرتکب شدی اعمالی رو که نباید، لکن خطیئتون عرفت و سولت لنفسی و غلبنی هوای و آننی علی شقوتی و غرنی سترک المرخام علی فقد عصیتک و خالفتک بجهدی فلا من عذابک من یستنقذنی و من عید الخصماء قدر من یخلصنی و به حبل من اتصل انت قطعت حبلک عنی فما سوتا علی ما احصا کتابک من عملی الذي لولا ما ارجو من کرمک و سعت رحمتک و نهیک ایای عن القنوت لقنت عندما اتذکرها یا خیر من دعاه دعا و افضل من رجاه راج. اللهم بذمة الاسلام اتوسل الیک و بحرمة القرآن اعتمد الیک و بحب النبی الامی القرشی الهاشمی العربی التهامی المکی المدنی ارجو الزلفة لدیک فلا توهش استینا سیمانی ولا تجعل ثوابی ثواب من عبد سواک
فإن قوما آمنوا بألسنتهم ليهجنوا به دماءهم فأدركوا ما حملوا وإنا آمنا بك بألسنتنا وقلوبنا لتعفو عنا. یه عده فقط به زبان ایمان آوردن تا جانشون آزاد بشه، به خواسته هاشون برسن و رسیدن خدا با. اما ما نه فقط با زبان که هم با دل به تو ایمان داریم و مؤمن شدیم خدا با. تا در آغوش عفو خودت پناهمون بدی مولا جانم. و انا منا بک بألسنتنا و قلوبنا لتعفو عنا فادرکنا ما عملنا و ثبت رجائک فی صدورنا ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. فبعزتك لو انترتني ما برئت من بابك. به عزتت قسم میخورم اگه از در خونت ردم کنی نمیرم خدا. ولا کفرت عن تملقک، دست از تملق و چاپلوسی بر نمیدارم. لما لم قلبی من المغرفت بکرمک و سعت رحمتک. مزمم با هم یک صدا فریاد بزنیم الهی علف، الهی علف، الهی علف. الا من یذهب العبد الا الی مولاه. بنده کجا میتونه بره، کجا میتونه فرار کنه غیر از دامان مولای خودش. و الی من یلتجئ المخلوق الا الی خالقه. الهی لو قرنتني بالأسفاد ومنعتني سيبك من بين الأشهاد ودللت على فضائقي عيون العباد وأمرت بي إلى النار وولت بيني وبين الأبرار. ما قطعت رجایی منک. اگه تو آتشم بیندازی بین من و خوبان درگاهت فاصله بیندازی، محاله که ناامید بشم دست بردارم از آستانه مهر و محبت تو رو بگردونم. و ما صرفت تعمیلی للعفو عنک. الهی علف، الهی علف، الهی.
وما صرفت تعميلي للعفو عنك ولا خرج حبك من قلبي أنا لا أنسى يديك عندي وسترك علي في دار الدنيا پرده پوشی های تو رو فراموش نمی کنم هرچه توی دنیا بد کردم تو پوشاندی آبرومو نبردی خدای من سیدی اخرج حب الدنیا من قلبی واجمع بینی وبين المصطفى وآله خيرتك من خلقك وخاتم النبيين محمد صلى الله عليه وآله وانقلني إلى درجة التوبة لك وإني بالبكاء على نفسي فقد أفنيت بالتسليف والآمال أمري وقد نزلت منزلة لا يسير من خير فمن يكون أسبالا مني إن أنا نقلت على مثل هالي إلى قبري لم أمهده لرقدتي ولم أفرش بالعمل الصالح لنجعتي وما لي لا أبكي فلا أدري إلى ما يكون مسيري وأرى نفسي تخادعني وأيامي تخاتلني وقد خفقت عند رأسي أجنحة الموت فما لي لا أبكي لخروج نفسي أبكي لظلمة قبري أبكي لضيق لهدي أبكي لسال منكر ونكير إياه گریه میکنم برا وقتی که اون دو ملک میاد شروع میکنن به سوال کردن من ربک من کتابک من امامک من نبیک من قبلتک اگه زبانم یاری نکنه نتونم جواب بدم وای بر من ابکی لخروجی من قبری عریانا دلیلا حاملا ثقلی علی ظهری انظر مرة عن يميني وأخرى عن شمالي إذ الخلائق في شأن غير شأني لكل امرئ منهم يومئذ
شأن يغني وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترقها قترة وذلة سيدي عليك مؤملي ومعتمدي ورجائي وتوكلي وبرحمتك تعلقي تصيب برحمتك من تشاء وتهدي بكرامتك من تحب فلك الحمد على ما نقيت من الشرك قلبي ولك الحمد على بسط لساني أفبلساني هذا الكلب أشكرك أم بغاية جهدي في عملي أرضيك وما قدر لساني يا رب في جنب شكرك وما قدر عملي في جنب نعمك وإحسانك إلهي إن جودك بسط ومديد وشكرك قبل عملي سيدي إليك رغبتي وإليك رهبتي وإليك تأميلي وقد صاغني إليك أملي وعليك يا واحدي أكفت همتي وفيما عندك انبسطت رغبتي ولك خالص رجائي وخوفي وبك أنست محبتي وإليك ألقيت بيدي وبابل طاعتك مددت رهبتي يا مولاي بذكرك عاش قلبي وبمناجاتك بلدت قلم الخوف غني فيا مولاي ويا مؤملي ويا منتهى سؤلي فرق بيني وبين ذنبي المانع من لزوم طاعتك وعديم السمع منك الذي أوجبته على نفسك من الرأفة والرحمة فالأمر لك وحدك لا شريك لك فالخلق كلهم يعلوك وفي قبضتك وكل شيء خاضع لك تباركت يا رب العالمين
الهی ارحمني اذا انقطعت حجتي وكلا جوابك لساني وطاش عند سؤالك إياي لبي فيا عظيم رجائي لا تخيبني إذا اشتدت فاقتي ولا تردني لجهلي ولا تمنعني لغلة صبري اعتني لفقري وارحمني لضعفي سيدي عليك معتمدي ومؤولي ورجائي وتوكلي وبرحمتك تعلقي وبفنائك أخذت رهلي وبجودك قصد طلبتي وبكرمك أي رب أستفتح دائي ولديك أرجو فوقتي وبغناك أجبر غيلتي وتحت ظل غفوك قيامي وإلى جودك وكرمك أرفع بصري وإلى معروفك قديم نظري فلا ترقني بالنار وأنت موضع أملي فلا تسكن العافية فإنك قرة عيني يا سيدي يا سيدي يا سيدي لا تكذب ظني بإحسانك ومعروفك فإنك ثقتي ولا تحرمني ثوابك فإنك العارف بفقري إلهي إن كان قد دنا أجلي ولم يقربني منك عملي فقد جعلت الاعتراف إليك بذنبي وسائل إلي إلهي إن عفوت فما الأولى منك في الأف إلهي ألاف إلهي ألاف إلهي ألاف وإن عذبت فمن أعدل منك في الهوش ارهام في هذه الدنيا غربتي وعند الموت كربتي وفي القبر وهدتي وفي اللهد وهشتي وإذا نشرت للحساب بين يديك ذل
موقفي واغفر لي ما خفي على الآدمين من عملي وأدم لي ما به سترتني وارحمني سريعا على الفراش تقلبني أيدي أحبتي وتفضل علي ممدودا على المغتسل يقلبني صالح جيرتي وتهنن علي مهمولا قد تناول الأقرباء أطراف جنازتي میان دوستان اطرافیان خویشانم هر کدوم یه گوشه تابوتو میگیرن به دوش میبرن هر از گاهی رو زمین میگذارن میگن این با قبر انسی نداشته و نداره یه مرتبه به طرف قبر نبرید مولا جانم خودت بهم رحم کن وجد علی منقولا قد نزلت بك بعيدا في حفرتي ورهم في ذلك البيت الجديد غربتي یکی میاد بنده کفنم رو باز میکنه طرف راست صورتم رو خاک قبر میگذاره بدنم رو آرام آرام تکون میده یکی تلقین میخونه افهم اسمم یا فلان ابن فلان یا وكلتني إلى نفسي هلكت سيدي فبمن تغيث إن لم تقلني غفرتي فإلى من أفزع إن فقدت عنايتك في ذجرتي وإلى من ألتجئ إن لم تنفس كربتي سيدي من لي ومن يرحمني إن لم ترحمني وفضل من أؤمل إن هدمت فضلك يوم فوقتي وإلى من الفرار من الذنوب إذا انقضى أجلي سيدي لا تعذبني وأنا أرجوك إلهي حقق رجائي ومن خوفي فإن كثرة ذنوبي لا أرجو فيها إلا غفرانك إلهي
إلهي سيدي أنا أسألك ما لا أستحق وأنت أهل التقوى وأهل المغفرة فاغفر لي وألبسني من نذرك ثوبا يغطي علي التبعات وتغفرها لي ولا أطالب بها إنك ذو من قديم وسفح عظيم وتجاوز كريم إلهي أنت الذي تفيض سيبك على من لا يسألك وعلى الجاهدين بربوبيتك فكيف سيدي بمن سألك وأيقن أن الخلق لك والأمر إليك تباركت وتعاليت يا رب العالمين سيدي عبدك ببابك أقامته الخصاصة بين يديك يقرأ باب إنسانك بدعائك فلا تعرض بوجهك الكريم غنيك واقبل مني ما أقول فقد دعوت بهذا الدعاء وأنا أرجو أن لا تردني معرفة مني برأفتك ورحمتك إلهي أنت الذي لا يخفيك صائب ولا ينقصك نائب أنت كما تقول وفوق ما نقول اللهم إني أسألك صبرا جميلا وفرجا قريبا وقولا صادقا وأجرا عظيما أسألك يا رب من الخير كله ما علمت منه وما لم أعلم أسألك اللهم من خير ما سألك منه عبادك الصالحون يا خير من سئل وأجود من أعطى آتني سؤلي في نفسي وأهلي ووالدي وبلدي وأهل هزانتي وإخواني فيك وأرغد عيشي وأظهر مروتي وأصلح جميع أهوالي واجعلني ممن أتلت أمرك وحسنت أملك وأتممت عليه نعمتك ورضيت عنه وأحييته حياة طيبة في أدوم السرور وأسبغ الكرامة وأتم العيش إنك تفعل ما تشاء ولا نفعل ما يشاء غيرك اللهم
خصني منك بخاصة ذكرك ولا تجعل شيئا مما أتقلب به في آناء الليل وأطراف النهار رياء ولا سمعة ولا أشرا ولا بترا واجعلني لك من الخاشعين. اللهم أعتني السعة في الرزق والأمن في الوطن وقرة العين في الأهل والمال والبلد والمقام في نعمك عندي والسعة في الجسم والقوة في البدن والسلامة في الدين واستعملني بطاعتك وطاعة رسولك محمد صلى الله عليه وآله أبدا ما استعمرتني واجعلني من أوفر عبادك عندك نصيبا في كل خير أنزلته ومنزله في شهر رمضان في ليلة القدر. خدایا چه به خوبان درگاهت عطا میکنی به ما هم عطا بفرما. خدایا جسم و جانمون آماده درک شبهای قدر قرار بده و ما انت منزله في كل سنة من رحمة تنشرها وعافية تلبسها وبلية تدفعها وحسنات تتقبلها وسيئات تتجاوز عنها وارزقني حج بيتك الحرام في عامنا هذا وفي كل عام وارزقني رزقا واسعا من فضلك الواسع واصرف عني يا سيدي الأسواق واقض عنا الدين والظلمات حتى لا أتأذى بشيء منه وخذ عني بأسماع أبدادي وأبصار أعدائي وحسادي والباغين علي وانصرني عليهم وأقر عيني وفرح قلبي واجعل لي من همي وكربي فرجا ومخرجا واجعل من أرادني بسوء من جميع خلقك تحت قدمي واكفني شر الشيطان وشر السلطان وسيئات عملي وطهرني من الذنوب كلها وأجرني من النار بعفوك وأدخلني الجنة برحمتك وزوجني من الحور العين بفضلك والهقني بأوليائك الصالحين محمد وآله الأبرار الطيبين الطاهرين الأخيار صلواتك عليهم وعلى أجسادهم وأرواحهم ورحمة الله وبركاته
إلهي وسيدي وعزتك وجلالك لئن طالبتني بذنوبي لأطالبنك بعفوك ولئن طالبتني بلؤومي لأطالبنك بكرمك ولئن أدخلتني النار لأخبرن أهل النار بحبي لك إلهي وسيدي إن كنت لا تغفر إلا لأوليائك وأهل طاعتك فإلى من يفزع المذنبون اگه قرار باشه فقط با خوبا سر و کار داشته باشیم مثل من گناهکارا کجا باید برم؟ یعنی امشب کجا باید میرفتم؟ کدوم در خونه رو میزدم از تو کریم تر باشه خدا؟ و این كنت لا تكرم إلا أهل الوفاء بك فبمن يستغيث المسيء إلهي إن أدخلتني النار ففي ذلك سرور عدوك خدای من اگه تو آتشم بیندازیم دشمنت خوشحال میشه شیطان خوشحال میشه میگه کار خودمو کردم بالاخره اغواش کردم اهل آتش شد و این ادخلتنی الجنة ففي ذلك سرور نبيك وأنا والله أعلم أن سرور نبيك أحب إليك من سرور عدوك اللهم إني أسألك أن تملأ قلبي حبا لك خدایا از تو میخوام کاری کنی دلامون مملو و از محبت تو بشه و خشیتم منک و تصدیقا به کتابک و ایمانا بک و فرقا منک و شوقا الیک یا ذا الجلال والإكرام حبب إلي لقاءك وأحبب لقائي واجعل لي في لقائك الراحة والفرج والكرامة اللهم ألغني بصالح من مضى واجعلني من صالح من بقي وخذ بي سبيل الصالحين وإني على نفسي بما تعين به الصالحين على أنفسهم واختم عملي بأحسنه واجعل ثوابي منه الجنة برحمتك وإني على صالح ما آتيتني وثبتني يا رب ولا تردني في سوء استنقذتني من يا رب العالمين اللهم إني أسألك إيمانا لا أجل له دون لقائك أحيني ما أحييتني غلاك وتوفني إذا توفيتني غلاك وبعثني إذا بعثتني غلاك وأبرئ قلبي من الرياء
والشك والسمعة في دينك حتى لا يكون عملي خالصا لك. اللهم اعطني بصيرة في دينك وفهما في حكمك وفقها في علمك وكفلين من رحمتك وبرا يحجزني عن معاصيك وبيض وجهي بنورك واجعل رغبتي فيما عندك وتوفني في سبيلك وعلى ملة رسولك صلى الله عليه وآله. اللهم إني أعوذ بك من الكسل والفشل والهم والجبن والبخل والغفلة والقسوة والمسكنة والفقر والفقر وكل بلية والفواحش ما ظهر منها وما بطن. وأعوذ بك من نفس لا تغنى وبطن لا يشبع وقلب لا يخشى ودعاء لا يسمع وعمل لا ينفع. فأعوذ بك يا رب على نفسي وديني ومالي وعلى جميع ما رزقتني من الشيطان الرجيم إنك أنت السميع العليم. اللهم إنه لا يجيرني منك أحد ولا أجد من دونك ملتحدا فلا تجعل نفسي في شيء من عذابك فلا تردني بهلكة ولا تردني بعذاب أليم. اللهم تقبل مني وأعلى ذكري وارفع درجتي وهد بذري ولا تذكرني بخطيئتي. خدایا دامون اجابت کن، خدایا درجاتمونو بالا ببر، گناهانمونو بریز. خدایا بدیام و لغزشام و گناهانمونو به یادمون نینداز، به رخ ما نکش خدا. وجعل ثواب مجلسی و ثواب منسقی و ثواب دعایی رضاک والجنة. فاعطني يا رب جميع ما سألتك وزدني من فضلك إني إليك راغب يا رب العالمين. اللهم إنك أنزلت في كتابك أن نعفو عمن ظلمنا وقد ظلمنا أنفسنا فاعف عنا فإنك أولى بذلك منا. وأمرتنا أن لا نرد سائلنا عن أبوابنا وقد جئتك سائلا فلا تردني إلا بقضاء حاجتي. أمرتنا بالإحسان إلى ما ملكت أيماننا ونحن أرقاؤك فاعتق رقابنا من النار يا مخزي عند كربتي.
و یا غوثی عند شدتی الیک فزعت و بک استغفت و لذت لا الوذ بسواک ولا اطلب الفرج الا منك فاغثني وفرج عني يا من يفك الأسير ويعفو عن الكثير اقبل من اليسير واعفو عن الكثير إنك أنت الرحيم الغفور اللهم إني أسألك إيمانا تباشر به قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لن يصيبني إلا ما كتبت لي فردني من العيش بما قسمت لي يا أرحم الراحمين إلهي على إلهي ألا